السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كبيرين لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يوصلكم هذا الفيديو نتوما بصحة جيدة. ولا كما كتشوفوا معايا غندوزو نوجدو مع بعضياتنا السنطير. كما كتشوفوا كيجي لد ما يكون. بقاو معايا متبجوفين ولكن الفرجة ممتعة. كما كتشوفوا معايا عندي السميات غرام ديال الفرينه، وهنايا عندي 2 معالق واحده ديال حبه حلاوه واحده ديال النافع كما كتشوفوا، معلقه صغيره ديال القرفه، معلقه صغيره ديال الملح على حسب الذوق، وهنايا عندي نص كاس ديال اللوز على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل كما كتشوفوا. وهنا عندي كاس معمر ديال الجنجلان. الصراحه هذه ديال الجنجلان واللوز كتجي ألذ ما يكون، احسن من هذيك العاديه ديال الزبده والفرينه، ما كتجيش زوينه. هذه كتجي لذيذه وكتجي كتذوب، يعني زوينه من داكشي الرقيق. كما كتشوفوا معايا كنزيد 2 معالق ديال الزبده مذوبين كما كتشوفوا. ديال الحلوى كما كتشوفوا. فيها 15 غرام د الشعشبه وما دافي باش غنعجن العجينه هذه. غندوز على ان شاء الله ونبدا نطلع. كما كتشوفوا كنعجنو كتولي على هذا الشكل هذا كتجي
كتشوفوا من بعد ما سالي كنغطيها بالبابي السلوفان كما كتشوفوا، وغندوز ديريكتومون غادي نخبز، ما غاديش نقسم الزبده جهه مرفوقه. كما كتشوفوا كتكون المقله سخونه وعاد تنزهدهم. كنتبيع الجنجلان نحاولوا عاد بشويه، هذه اللي فيها الجنجلان بشويه، والاخرى اللي ما فيها الجنجلان ماشي مشكل، كنسرقوا عاد بشويه باش ما تقطعش لينا الورقه. عاد كنزهد وكنحيد كما كتشوفوا، كنخليهاش تقصح بزاف باش تجي زوينه، تجي لذيذه، ما تجيش قاصحه في الماكله، تجي يعني رطبه. شي على هذا الشكل هذا تنسالي، وكندير واحد المنديل يكون داير غليظ شويه باش يشد ليا الحراره تكون باش يبقاو رطبين. وتنعاود في داك المنديل واحد البلاستيكه كنغلفهم باش يبقاو ليا من بعد ما نسالي كلشي عاد باش نبدا نشكل فيهم. ولا كما كتشوفوا معايا من بعد ما ساليت ندير هذا المنديل هذا وتنعاود ندير البلاستيك باش تبقى شاد ليا الحراره، تبقى سخانه يبقاو رطبين من بعد ما ندوز نشكلهم باش ما ينشفوش ليا. يبقاو انت الا خليتهم ما غطيتيهمش مزيان ودرتيهم البلاستيك تيقصحوا وما كيجيوش من بعد ما طيبوا ما كيجيوش زوينين، تيجيو قاصحين بزاف. كما كتشوفوا كندوروا على هذا الشكل هذا، يعني طريقه سهله. هنا كنلصق بفرينه نخلط مع شويه ديال الماء كما كتشوفوا، فرينه مع الماء فقط باش تشد ليا دوك الجناب ما تحرقش. نمشيو بهاد الطريقه سنسالي كلشي. من بعد ما ساليتهم في التشكيل كنقطعهم على هذا الشكل هذا. نتوما ليكم الاختيار، ما تكبروا صغروا واحد عين ميزانو، كنقطع على هذا الشكل هذا. وهذا الجناب هذا كنحيدو الجناب. بالنسبه للطياب بحال الشباكيه كتقليوها في الزيت، من بعد كتحيدوها من الزيت وديروها في العسل تكون بارده وهي تكون سخونه، يعني تجبدوها من القلي ديالها، من البلاصه اللي تقليو فيها، من المقله ولا من الكاسرونه ولا من اي حاجه، ديروها ديريكتومون في العسل وتخليوها تشرب العسل وتحيدوها. من بعد ترشوها بشويه ديال الجنجلان يكون محمر. فوالا هذه هي الطريقه، الا ما غاديش ندير الطريقه كيفاش طيبتها، الطريقه سهله بحال الشباكيه. ولا البنات هذا هو الصالتير اللي وجدنا مع